وفاة عبير الأباصيري، تجدد أحزان مسبيرو بعد رحيل معدة برنامج عاطف كامل بعد 4 أيام. لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. في الأول كده هنصلي على رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام. لم يجف الدمع بعد على رحيل المذيع عاطف كامل الذي وفاته ألمانية يوم الاثنين الماضي، ليصدم العاملون بالتلفزيون المصري بخبر رحيل معدة برنامج بمسبيرو عبير الأباصيري خلال الساعات الماضية، وكأنهما اتفقا على التواجد معا في الدنيا والآخرة، خاصة أن الراحلة عملت بالتلفزيون منذ ما يقرب من 30 عاما. وجاءت وفاة عبير الأباصيري بعد صراع مع المرض، حيث كانت ترقد في أحد المستشفيات بمنطقة الدقي بالجيزة منذ عدة أيام، وفق ما أعلنه عدد من العاملين في التلفزيون المصري، مشيرين إلى أنهم يتحركون لإنهاء إجراءات الدفن خلال الساعات المقبلة، خاصة في ظل غياب أسرتها حيث لم يتمكنوا من الوصول إليها أو الاستدلال على عناوين من أي أقاربها. كانت المعدة عبير الأباصيري تعاني من عدة أمراض في الآونة الأخيرة، نقلت على أثرها إلى المستشفى وظلت في غيبوبة تامة حتى لفظت أنفاسها الأخيرة اليوم بعد مرور 4 أيام من رحيل مقدم برنامجها عاطف كامل. الجدير بالذكر أن الإعلامية عواطف أبو السعود قد أعلنت وفاة الإعلامي عاطف كامل إثر إصابته بأزمة قلبية حادة عبر حسابها على الفيسبوك، إذ كتبت خبر حزين جدا جدا: انتقل إلى رحمة الله تعالى الزميل والإعلامي الكبير عاطف كامل، ربنا يرحمه ويغفر له ويسكنه فسيح جناته، اللهم امين يا رب. ورب يرحمها ويغفر لها ويسكنها فسيح جناته ويصبر كل محبيها على فراقها. وانتهى الفيديو مع حضراتكم لحد كده، ومع السلامة.